كبير أصلاً أبو سيف. أنا عايز أسمع منك إيدين شعر كده. أصحى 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 أصحى. لو سمحت يا أستاذنا. وشرفنا ان يكون معانا الاستاذ مصطفى حسين عضو شرف العام 2022-23. يا رب يا عم استاذ عطاوي الاهلاوي. طب انا اقول لكم حاجات بسيطه كده يا فصحى واقول لكم استاذ عطاوي. ما أروع الحب العفيف عن غابتي، الحب فطرتها فما تتحلاها، أخذت قلوب العاشقين من فطرتي ترضي بلحظيها الجمال وتقضي بها، وتعطر الدنيا بطيب لقائها، تشلو على وتر الدلالي وتعزف، وكأنني في الحب لم أزق الهوى، وكأنني ما كنت غيركم أعرف. حلم عمري على رجلتيك كأطيات حلم كما تعلمين، أناجي هواك على قلب ضربك، أحيي الصباح ما تأتر فيه، أقبل عينيك في كل وقت، أرى كل شيء كما تشتهين، وأنت كما أنت غدر وهجر، هنا حب عمري أنا تحجر. لك في الفؤاد محبتك لا تزهر، لما بجنبي الحنين ويكون لي في هواك تجارب لا تنتهي، واذوق في عشقي وقلبك يهجر، وزرت ان الحب فيك فضيله يحيا بها المرضى الموات ويعمر، كنت الذي وهب حياتي انهارا ورأيته عشقا فما لك تقدر. طب تحتاج اقول وخايف اقول العمر ما يكفيش، اليوم بيجي والسنين بتمر وكل ساعة زمن بشرب كاسات المر، صبرك علي بقى يا صبر نفسي أعيش، أرمى كمون زمني على كتف العليل بالجنة، خايف حروف قلبك تسكت وما تهمنيش، محتاج أقول عايش، وأفتح لباب الأمل جوايا من بدري وسح كما التراويح، وأحضر حيطان بلد، وأنظر شوارعها، وأنظر تراب الهوى، وأدخل جوامعها، وتوضح السيدة وابكي على ذراعها، وامسح دموع بلدي واغسل مواجعها، وانسى سنين الطيف، وابتعد اقول نفسي في رغيف الغلابة، نتحدى بالمواويل، ونجم ونغمسه بالسطرة والادوار، ونسيب دموع الليل، واحتاج هناك يا شاعر، واحتاج هناك يا شاعر، قوت السماعية والصبر هو الامل وسط المرضيه، محتاج اقوم البلد محتاج هنا ولدي، يا ارضي يا سندي ابكي تراب الوطن وكفايه بلد بعيش، انا شدت هذا السنين كله على ذراعي، كنت انت مره واضحك على الهام، وجهي اقوم على الامل ويا ريت اوصفه، بس الاكيد يا زمن رجلي ما بتجيبنيش، محتاج اقول حبيبي، محتاج اقول غنيت زي البشر والناس المحسوبين على الناس، زي القلوب الطيبه سطرتها في الاحساس، يا الف اه تبع بيان مهزوم، قلبي بكاء مكتوب انت بقى.